السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم اخواتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. كيما راكم تشوفوا في la photo، اليوم راح نديروا لوبيا خضراء في اكياس الشواء ولا لوبيا ماشطو. كما تعرفوا اللوبيا هي بحد ذاتها صامطه وما يبغوش ياكلوها، surtout الدراري. بهذه الطريقة كي راح ديريها راح تجي ما شاء الله، تجي بنينه وياكلوها ويقولوا لك زيدينا. نبداو بسم الله. عندي هنايا كمية تاع اللوبيا اللي قطعتها وغسلتها وصفيتها، والخضره اللي راح نرافق معاها هذه اللوبيا. عندي حبه تاع البصل رابيتها، عندي شوية قزبر، شوية معدنوس، سنينات تاع الثوم، حبه تاع طوماطيش قطعتها مربعات، وشوية تاع الدجاج. des épices عندي كمون، عندي كركم، عندي فلفل اكحل، فلفل احمر، شوية زنجبيل، وشوية تاع الملح. وعندي بطبيعة الحال أكياس الشواء. نجيب bol ولا باسينة اللي راح نخلطو فيها هاد التتبيلة اللي نتبلو بها هاد اللوبيا. نفرغ هادوك les épices، نضيف لهم زوج مغارف تاع الزيت، نضيف لهم نص مغرف تاع المارغرين، ونضيفوا هذيك البصله اللي ربيناها والقزبر والمعدنوس والثوم. نخلطوا هاد التتبيله مليح. نجيب هذاك الطرف تاع الدجاج ونثقبه مليح. وندخل فيه هذيك التتبيله مليح، نتبل الدجاج تاعي غاية باش يجيني بنين. ونحطه بجيه. نضيف هذيك الحبة تاع الطوماطيش، نجيب هذيك اللوبيا ونتبلها مليح في هذه التتبيله اللي بقات لي من الدجاج. نضيف قرصة تاع الخل، هنايا تبلت هذيك اللوبيا تاعي غاية، وجبت هذاك الكيس تاع الشواء ونعمر فيه هذيك اللوبيا، ونضيف هذاك الطرف تاع الدجاج ونخليه بجيه حوالي ساعة في المطبخ باش نديره يطيب، ما نديرهش تمتم باش اللوبيا هذيك تشرب لي كامل هذيك التتبيله وتجيني بنينه. هنايا ما نضيفو لا ما لا والو، اللوبيا طيب غير في هذيك التتبيله، وهذيك الحبة تاع الطوماطيش والحبه تاع البصله يعطونا الصوص، يطلقوا هذاك الماء تجينا une sauce شابه وتعطينا بنه للطبق تاعنا. هنا نسوي هذاك اللوبيا هذيك، نسويها كامل، نوزعها في الكيس تاع الشواء ونضيف فوقها الدجاج من الفوق، باش هذاك الدجاج كي يبدا يطيب يطلق هذيك العصاره كامل اللي فيه، يطلقها فوق اللوبيا. نجيبو هذاك الخيط ونحزمو به اللوبيا تاعنا. هنايا نجيبو plat يدخل ال four ونحطو فيه هذاك الكيس ونثقبوه من كل الجوانب. هنايا شوفوا اللوبيا بعد ما طابت، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. تجي فيها واحد الصوص وتجي بنينه وتجي ما شاء الله. جربوها وان شاء الله تعجبكم، وبالصحه والراحة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.